بقت جريمه ان انا ولادي في مدرسه خاصه تشيل مني الدعم على كل حاجه عشان دخلت ابني ب20,000 جنيه مدرسه خاصه، ولا 30 ولا 40 ولا 100. على فكره انا مش بتكلم على 100,000 كمان، انا مش بتكلم على المدارس الدوليه. في ناس ولادها في مدارس خاصه عربي اتشال النهارده منهم بطاقه التموين. قال لك بقى كمان اللي يمتلكوا عربيات حديثه. ألا تعلم حضرتك إن الناس كلها جايبة عربيات حديثة بالقسط عشان تشتغل عليها أوبر، رجالة وستات الاتنين. الناس كلها بقت شغالة أوبر وكريم، الناس كلها على اندرايفر وديدي. كل الرجاله وهي رايحه الشغل بتاعها بتفتح الابلكيشن تاخد طلب ولا طلبين، ال50 60 70 جنيه اللي بيطلعوا لهم صافي بعد نسبه الشركه وبعد البنزين ولا بعد الغاز الطبيعي، اهم يعملوا اي حاجه. بيقول لك كمان اللي ساكنين في مناطق مخالفه مش عاملين مصالحه مع الكهرباء. الا تعلم حضرتك ان في مناطق كامله هي مصنفه مخالفه، مناطق شعبيه الناس اللي فيها اللي عايشه فيها اساسا على باب ربنا، مصنفه كلها شعبيه، فاساسا شريحه الكهرباء بتاعتهم اعلى من العادي عشان المنطقه كامله عشوائيه. طب دول يمشوا يروحوا فين؟ بجد والله حدثني كده، احكي لي كده يا فندم، يا باشا، يا ريس، يا حضرتك، يا اللي بتاخد القرار، يا اللي ما عارفه انت مين ولا عايش فين ولا مين الناس اللي حواليك، ولا مش عارفه هم اهلك مش عايشين نفس عيشتنا ولا انت مش عايش نفس عيشتنا ولا حكايتكوا ايه. حضرتك احنا بنروح نشحن كارت الكهرباء ب300 جنيه كل 4 ايام، ومفيش تكييف ومفيش اي حاجه غير مراوح، وده غصب عننا والله عشان الجو حر قوي قوي قوي، وفي اوضه واحده وقافلين كل حاجه، مفيش مايكرويف، مفيش كاتل، مفيش سخان كهرباء، مفيش حاجه، ومع ذلك ب300 جنيه. وفي ناس راحت تشحن اليومين اللي فاتوا قالوا لها ده عليكم مديونيه في الكارت مسبق الدفع. ليه؟ قالوا عشان حضرتك كده بقيتي في شريحه اعلى، عشان استهلاكك زاد. يا جدعان ده انا مش فاتحه الا نور الاوضه اللي انا قاعده فيها، ولو داخله الحمام بفتحه، ولو جالي ضيوف بفتح نور الصاله. طب انا ايه ذنبي انك رفعت لي تمن الوحده اللي انا باخدها كانت بكذا، انت ضربتها لي في 5 6 10 ورفعت لي سعرها، وجيت بعد كده قلت لي شفتي انت بتستهلكي ياما ازاي؟ ما انت اللي رفعت يا حضرتك، انت اللي رفعت يا باشا. طب بجد عايز ايه من المواطن؟ يعني حقيقي مين صاحب القرارات في البلد؟ مين صاحب قرار زي ده يصحى من النوم يقول لك احنا هنشيل بتاعه التموين من الناس دي عشان الناس دي مفتريه معاها فلوس؟ بالله عليك يا اخي، بالله عليك، هو في حد معاه فلوس؟ بالله عليك يا اخي، ده احنا بنحارب، ده الرجاله بتشتغل 100 شغلانه والستات بتشتغل بس عشان نكفي. حرام عليكم. مين المسؤول عن القرارات؟ يعني مين اللي قال ان القرار ده قرار مناسب دلوقتي في التوقيت ده؟ مين ده عايز يتحاكم، ده يتحاكم والله العظيم، ده يتحاكم. عايز توصل الناس لإيه؟ وجهة نظرك إيه؟ يا سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي، أنا وكل السيدات اللي في مصر اللي طلعان عينهم وبوزهم وكل الرجالة دول، إحنا من كام يوم من كام سنة نزلنا الشارع وكنا بنخاطر بحياتنا عشان ما كناش عايزين الحكم اللي موجود، كنا عايزينك. فلو سمحت بعد إذنك ما يكونش ده جزاتنا. لو سمحت احنا سعداء باللي حاصل في البلد وبالتطور وبكل الحاجات الجميلة وبالنقل بس انا مش عايزة حاجة، عايزة اكل، عايزة اعيش. ليه كل حاجة احنا ما بناخدش امتيازات؟ يعني احنا ما عندناش امتيازات في الدولة، يعني لا عندنا تعليم مجاني محترم آدمي. دخل ابني الاقي مثلا في الفصل 40 عيل، لا يعني انا بقول لك انا عايزة في الفصل 40 عيل، انا بدخل الاقيهم 80 واكتر. ولا عندي دعم على كهرباء ولا عندي دعم على حاجة. فيعني معلش ازازتين الزيت وكيس السكر يفرقوا مع ناس كتير، يفرقوا قوي والله، بيفرقوا. اعتبر نفسكم بتضحكوا على الناس، بتضحكوا عليهم بازازتين الزيت وكيس السكر. طب ادينا بنقول اللي بيحصل ده غلط، واللي بيحصل ده مش مناسب، واللي بيحصل ده افتراء على الشعب.
افتراء. ما تستغلوش بعد اذنكم ان الناس راضيه ومستحمله ومش عايزه ترجع مصر للي كان موجود قبل كده وبتحب رئيسها، في ان انتوا تكسروهم قوي كده. موتونا وارتاحوا، موتوا الشعب وخلصوا. انت النهارده لما شلت بطاقه التموين انت شلتها عما لا يقل عن 80-85% من مستحق الدعم. انت عارف كده؟ حضرتك عارف كده؟ احنا ماشيينها بالاقساط، اقسم بالله بالاقساط. كل اللي معاهم عربيه جايبينها قسط، كل اللي مدخل عياله المدارس بياخدها من فيزة المشتريات كل سنه ويقعد يسد فيها السنه كلها، او بياخدها سلفه من الشغل، او عاملها جمعيه. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. ارحمونا. الناس كانت بتشحن الكهرباء ب 200 جنيه بقت بتشحنها في الشهر ب 1000 و1200، والمرتب ثابت، مفيش حاجه زادت. كل حاجه بتزيد الا البني ادم والمواطن بس اللي بيرخص. ليه يا جماعه؟ ليه؟ ده احنا المواطن المصري، ده احنا في ام الدنيا، ده احنا في البلد اللي ربنا باركها في كل الاديان. ليه كده؟ ليه؟